شو رأيكم بالمغربية؟ شي مرة جربتوها؟ مغربية في منها نوعين، في خضرة وفي يابسة. أنا رح أحضر اليابسة من عند النجار، تابعوا الفيديو. بدي بلش بسلق المغربية. بفتح الكيس، على فكرة الكيس كتير سهل الفتح، وهيدي حبوب المغربية عم نحطها بالمي السخنة، أكيد من عند النجار. بهالوقت بدي بلش حمر الفخاد الدجاج بعد ما غسلتهم، ونحط سمنة ونحطهم فوق السمنات. بدي احط مواد عطرية، عندي لومي اسود، حطين 3 من كبش القرنفل، عود قرفة، ورق غار، وهلا بضيف الميات وبغمرهم لحتى يستووا. زيت نباتي، هول البصلات الكويزات قشرناهم رح نبلش نقليهم. حطوا سمنة وكتروا لأن المغربية بتحب السمنة. وهيدي المغربية اللي سلقناها بدنا نقليها شوي بالسمنة. وهلا رح احط الحمص الحب المسلوق، عندي قرفة ناعمة، كراوية، وزبدة، وبنحط معهم شوية زيت نباتي لحتى ما تحترق. انتبهوا بتحطوا زبدة قد الطحينات، يعني معلقة زبدة معلقة طحين، و3/4 لتر من المرقة. هيدي الزبدة والطحين لحتى يصير لونهم أسمر لأرجع ضيف لهم المرقة. وبنحط هني زيتون البهارات اللي حطيناهم بالمغربية، وبنحط هني زيتون البهارات اللي حطيناهم بالمغربية. وهيدي رشة كراوية. كمان بناخد من مية الدجاج، وبحط من مية البصل، وهلا بحط الكمية الباقية من الحمص المسلوق، وكمان بحط البصلات اللي سلقناهم واللي قليناهم فوق الصلصة. وهلا بنحط الصلصة على الوجه.